اول شي حبيبي لازم عندك هذا شو اسمه التطبيق الاخضر اللي جاي تشوفه، انا جاي اشارك. نو تدوس على هاي الخضرة، اكتب البريد، اكتب انشاء حساب جديد. نوب دخل البريد الالكتروني مالك. هسه انا دخلت البريد الالكتروني، جاي تلاحظون. اكتب الاسم، اي اسم اكتب ببالك. هنا أنا لازم تكتب، تخلي اي دولة اجنبية، لا تخلي العراق. هنا اخترت انا، خلي المواليد تكون كبيرة، يعني تكون عمرك بداية يعني ب22 هيك اكثر. هنا يوصل لك رمز على الجيميل، تروح على الجيميل يوصل لك رمز. هسه شوفه الجيميل هذا وين؟ الجيميل هذا ادخل عليه، وقف لي هذا وصلني حالي هنا وصل لي. تنزل شوف ذاك الارقام، انسخه، طيح نسخ. نوب اطلع ارجع للموقع، اعطيها لصق. هنا أنا اشياء بسيطة يقول لك حتى يتأكد منك بشري او اشياء. هسه تطلع لنا. هسه شوي النت عندي ضعيف اني. هسه هاي طلعت، قلك لازم تأشر هنا بساعة، تسوي بساعة. شوف هيك على ما تلقي تخليهن، ما تستغرق يا كلش كلش دقيقة، ما تستغرق هاي السالفة. بس أنا شوي دخلت شنت بعد وحدة. هنا أنا هاي خلصنا. تشوف بس يقول لك لازم تسمي حساب. هسه هيري داخلك يقول لك سمي حسابي لك، بس يكون بالانجليزي، لا يكون بشخطط ولا نقط، يكون اسم ما مستخدم. لاحظ هذا اختار لك الصورة بكيفك. بعد اختريت انا الصورة، كتبت اليوزر مالي، طلع لازم ما شخطة، تذكرتني ما مسحت الشخطة. هنا مسحت الشخطة. تدخلون ما حد مستخدم هاي، ادخل ومبروك عليك، هسه صار عندك حساب اكس بوكس. لازم صديقك كم عنده حساب وتعطيه اليوزر هذا التستوك كتبته وتصادقون. من يفتح هو السيرفر ان شاء الله اسوي لكم شرح ثاني شلون تدري هذا صار عندكم حساب. ايوه هسه عليكم شلون تنزلون دخول بالماينكرافت. الماينكرافت هسه يدخلك ماينكرافت مو ضيعت هاي. وين راحت؟ هاي هسه اشوفكم شلون تسجلون دخول بيها. شايفين هذيك هاي جاي، شوفي هناك هسه تطلع جاي احمل عندي. اي تدخل على هاي، شايفه جاي اضغط عليها قدامك. هنا انا اشياء بسيطة بساعة تصير. اقول لك هل تريد تسجيل دخول بهذا الحساب؟ اقول له تسجيل دخول. هنا هذه شغلة بسيطة هسه. قلها متابعة. هسه حيردك على اللعبة، بس اعطيها تسجيل دخول. اعطيه بدء، بس انا هنا ما طالع عندي مدري ليش كانت. وهاي هي صار عندكم حساب.